بنناشد المنظمات الدولية، بنناشد منظمة حقوق الإنسان والأمم المتحدة ومجلس الأمن الدولي إنه يفكوا عنا الحصار. نحن عم نموت عطش وجوع. انتوا يا أعراب الخليج ويا حكام السعودية قتلة يا فجرة يا كفرة، عم تقتلونا بدم بارد. لك شو رح تستفيدوا من تجويعنا ولا تعطيشنا وحرماننا من طفولتنا؟ بس بكره رح نحاسبكم عليها يوم الدين. انتوا اللي خربتوا بيوتنا ومدارسنا، بس نحن رح نضل ندرس حتى ولو في الملاجئ. الأعراب أشد كفرا ونفاقا. عم تدعوا الإسلام بس الإسلام براءة منكم، عم تدعوا الإسلام بس عم تعملوا بعكسه، عم تشجعوا المسلحين وبتمدوهم بأسلحة فتاكة.